يا مرحبا وأهلا وسهلا فيكم، إن شاء الله تكونوا بألف خير وأنتم عم تحضروا هذا الفيديو. اليوم راح نحضر مع بعض بيتيفور العيد، وبتلاقوا المكونات بصندوق الوصف. وهلأ خليكم معي لنشوف طريقة التحضير. لتحضير العجينة راح نحتاج 250 جرام زبدة بحرارة الغرفة، راح نحطهم بوعاء العجانة وبنخفقهم لتصير لينة، وراح نضيف عليهم كوب سكر بودرة، وبنستمر بالخفق ليصير لون الزبدة فاتح. وراح أضيف معلقة صغيرة فانيليا ونص كوب زيت نباتي وبيضة هيك مثل ما شايفين صارت الزبدة كريمية. راح نضيف المكونات الجافة 3 أكواب طحين وكوب ونص نشا ومعلقة صغيرة بيكنج باودر ورشة ملح، وبننخلهم مع بعضهم. هلا بعد ما نخلناهم راح نقلبهم مع بعض لحتى تلم العجينة معنا. النشا راح يخلي البيتي فور هش وخفيف، وفيكن تعجنوهم بالإيد. هيك مثل ما شايفين صارت العجينة جاهزة. راح لمها وبدي أقسمها لقسمين، قسم بالفانيليا والقسم الثاني راح أضيف له كاكاو. راح أضيف 2.5 معلقة كاكاو خام، وبرجع بضيف معلقة كبيرة زبدة، وبعجنهم مع بعض ليصير لون العجينة موحد. مثل ما شايفين صارت جاهزة. راح أغطيها بسترتش نايلون لحتى ما تنشف. هلأ راح نبدأ بالفانيليا. راح أستخدم المكبس، فيكن تستخدموا أي قالب متوفر عندكم. وهلا بعد ما خلصت أول صينية راح دخلها على فرن محمى مسبقا على درجة حرارة 200 شغال فوق وتحت مع بعض، بياخدوا من 8 ل10 دقايق. وهيك بعد ما طالعتها من الفرن شوفوا كيف أخدت لون ذهبي خفيف. بنتركه لحتى يبردوا تماما، بعدين بننقلهم من الصينية. وهاي الصينية التانية بالكاكاو. راح دخلها على الفرن. هون بعد ما خلصت الكمية كلها وبردوا تماما راح ننتقل للتزيين، والتزيين برجع لكم على حسب الرغبة. حطيت بكيس التزيين مربى الفراولة، وعندي فراولة وفستق وجوز الهند، ورتبتهم بهذا الشكل أسهل وأسرع وما بياخدوا وقت معانا بالتزيين. أول قسم بضيف عليه المربى، وبطبقهم بهذا الشكل. هلا رح أخد قطعة وحط على الأطراف مربى لحتى يلزق الفستق أو الجوز الهند. وهيك صارت جاهزة. وهاي القطعة التانية بالكاكاو،
ومنكفي الكمية كلها بنفس الطريقة. هلأ رح ندوقه، شوفوا كيف شكله بيشهي. والعجينة كتير هشة وخفيفة، بنصحكم تجربوها. ولهون بتكون خلصت وصفتنا لليوم. بتمنى لكم صيام مقبول وإفطار شهي وعيد مبارك على الجميع. وإذا عجبكم الفيديو لا تنسوا اللايك والشير والسبسكرايب وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد أنا بنزله.